يا جماعة مين المسؤول عن التربية؟ مين الشخص المسؤول ان هو يربي؟ هل حضرتك؟ ولا هل زوجتك؟ ولا هل الطفل اللي بيربي نفسه؟ لو انا اب ماشي في الشارع مع ابني وابني طلب مني حاجة وانا داخليا مش عاوز اجيبها دلوقتي وراح ابني عيط وانا جبتها، من المربي؟ لو كان ابنه في البيت في اكل في البيت طلب ياكل، والدته قالت له اتفضل في اكل موجود، قال لها مش هاكل ده، قالت له ده اللي احنا عملناه مش هاكل ده، هاتي لي اكل غيره، اتفضل اشتري اللي انت عاوزه، من الذي يربي؟ لما الابن الصغير في البيت يحتاج من والدته او والده حاجه وانت مش عاوز تديها له فراح صرخ بصوت عالي بصوت عالي وانت حضرتك او والدته راحت عطيته الحاجه، من يربي؟ لما انت تديله حاجه انت جايبها له، لعبه معينه، حتى الشاب الكبير اكله معينه انت اقترحت حاجه معينه وراح رفضها، فانت متضايق ان هو رفضها عشان بتحب ابنك بمشاعر الابوه، دي حاجه عاديه جدا، فبالتالي رحت جبت له حاجه غيرها تتناسب معاه، من يربي؟ دي تساؤلات. ابائنا وامهاتنا ربونا باكتر حاجه يعرفوها، ولو يعرفوا اكتر من كده كانوا عملوا معانا، عشان وارد ان يحصل بعض الاشياء اللي والدي عملني بيها قد تكون فيها شيء من الخطا، فانت اتعلمت حاجه سواء في الشرع سواء في العلم وعرفت ان حاجه خطا، فتيجي تقول ده والدي كان بيعاملني كده، والدنا كان بيعاملنا كده، كان بيعاملك كده، وحتى لو خطا كان بيعاملك كده لان ده كان عنده صح، لان ابائنا يا جماعه بيحاولوا يعاملونا باكتر حاجه يعرفوها، احذيتهم فوق رؤوسنا، نعلمهم فوق رؤوسنا، هم علمونا بكل طاقتهم بكل حاجه يعرفوها، فوارد احنا كاباء بعد كده بقى ابنائهم هنبقى اباء، عرفت حاجه معينه هي مش صحيحه ووالدك كان بيعملها غصب عنه لان دي معرفته، هل انت تكمل هذا ولا تغير للصح؟ طبعا نغير للصح، لان والدك لو عرف برضه النقطه دي الصح هيغيرها.